منين نجيب افكار جداد باش ندير فيديو اعلاني واعر اللي قادر يهوكي الناس ويجيب ليا ال clics. الدراري، البنات، مادام انكم داخلين ال e-commerce وباغيين ديروه ك carrière ديالكم او لا باغيين توليو copywriter مجهدين، خاصكم ضروري تبقى تفرجوا في اشهارات اللي ناجحين، ماشي غير الاشهارات اللي جابوا ال views ولكن الاشهارات اللي جابوا المبيعات. وماشي غير تفرجوا فيهم هكاك صافي ودوزو، لا، خاصكم تحللوهم مزيان وتحاولوا تخرجوا منهم شنو هما العناصر اللي قدروا يجروا الانتباه ديال الناس، اللي قدروا يقنعوهم، واهم حاجة اللي قدروا ياثروا فيهم ويتاخذوا الخطوة اللي داك الاشهار باغي. donc على داك الشيء هذا النهار درت هذا الفيديو خصيصا انني نشارك معكم بعض الاشهارات الناجحة اللي تقدروا تاخذوا منهم افكار للسكريبت ديالكم، سواء تاخذوا منهم كيفاش تهوكيو الناس او لا كيفاش تبنيو الفكرة ديال الفيديو او لا ال concept et cetera. donc قبل ما نبداو باول اشهار، الاوفياء ديال القناة خليو ليا j'aime و commentaire لتحت، و bien sûr الناس الجداد مرحبا بكم، تابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ندوز دابا ونشوفوا الاشهار رقم 1. المهم، الاشهار الاول اللي غادي نشوفوه، المشكل اللي باغي يحلوه هو انه بزاف ديال الناس في كندا، بالضبط في الكويبيك، كيقطعوا ال chantier بلا ما كيشوفوا لا هنا لا لهيه، وخاطر الناس كيكونوا غاديين جايين كيغامروا بحياتهم وكيقطعوا. donc باش يبينوا للناس مدى الخطورة ديال هذا التصرف هذا، مشاو حطوا واحد ال billboard، واحد اللوحة اعلانية في البلاصة فين الناس كيتسناو الطوبيسات. donc ندوزو نشوفو كيفاش خدموا على الاشهار ديالهم وداك الساعات نحللوه مع بعضياتنا. شوف. هانتوما الا لاحظتوا، حد الان الامور عادي، جروا الانتباه ديالهم داك السكوليت اللي كيبان en face مع كل شخص وكيفاش كيقلد الحركات ديال داك الشخص. donc هنايا جروا الانتباه باش يدخلوا معاهم داك الشخص انهم يتفرجوا في داك ال billboard. نكملوا دابا نشوف شنو غيوقع. My God! لاحظتوا بانهم هنايا فاش شدوا l'attention ديال داك ال audience وهما يصدموهم بواحد ال fact ديال كتكون غادي ما عليك ما بيك، كتعيش الحياة ديالك طبيعيه، حتى all of a sudden كتدخل فيك طوموبيل بانك حيت استهنتي بواحد الحاجة اللي انت كتقول وصافي راه صافي نقطع، مولف انا كنقطع، حتى كتصدق في شي حادثه، الله يستر. donc هنا هاد القضية هادي vraiment ذكية بزاف. وحاجه واحدة اخرى الا لاحظتوا هنايا، سلاو هاد الاشهار هذا بواحد ال message اللي كتبوه هنايا: "bone vs steel، you don't stand a chance". يعني سواء كنتي سكوليت او لا كنتي انسان بشحمك ولحمك، كنتي صحيح فصيح، ما عندكش فرصة قدام ان طوموبيله جاية بواحد السرعة وانت قاطع. donc هنايا صراحة هاد الاشهار هذا صرعوه بزاف وكاين واحد l'effet ديال انه اثر على الناس وغيخليو لهم واحد ال message في راسهم ديال فوق ما يبغيو يقطعوا الطريق غادي يتفكروا هاد ال ad والخطوره ديال داك التصرف. ندوزو دابا الاشهار الثاني اللي هو اشهار ديال ماكدونالدز. صراحة كيعجبوني الاشهارات اللي كيديروا، كيكونوا صراحة فيهم واحد الابداع وكيعرفوا كيفاش يهوكيو الناس ويقيسوا داك الفئة المستهدفه. donc نشوفوا الاشهار ديالهم كيفاش داروا ليه. كاين فرق. كاين ماكدو. صراحة. صراحة عجبتني الفكرة كيفاش هوكاو الناس في الاول، يعني داروا بزاف ديال الفرفارات et cetera، كيبينوا داك القضية ديال انه كاين الصهد بزاف وخلف الفرات بزاف، حتى حاجة ما قدرت تبرد عليك، وهما كيسولوك كاين الصهد، يعني automatiquement تقول غيقول لك بينو داك ال McFlurry ديالهم، يعني هو الحاجة اللي غادي تبرد عليك. donc هاد القضية هادي vraiment خطيرة و hook زوين صراحه. هاد ال ad ديالهم عجبني بزاف. الاشهار الثالث ما نمشيوش فيه بعيد، نبقاو نيت في ماكدونالدز ونشوفوا اشهار واحد اخر ديالهم كيفاش داروا ليه. اسمع ولدي نوصيك، سبق الميم ترتاح، سبق الميم ترتاح. هنايا الى لاحظتوا واحد الحاجة عجبتني واللي كدار بزاف في الاشهارات او لا ممكن تستعملها في ال hook ديالك. هذه كدار في ال hooks باش تبدا بها الفيديو او لا ال ad copy et cetera، هو انك كتبدا اول جملة بشي قوله او لا quote اللي كتكون معروفة عند كل شيء. بحال مثلا هنايا سبق الميم ترتاح، كلنا كمغاربه عارفين هاد القوله هادي، وكلنا مثلا واحد كيقدر يوصي بها الاخر. donc هنايا الا لاحظتوا اول جملة بداو بها سبق الميم ترتاح، وبينوا بان ام كتوصي ولدها. donc هاد القضية هادي hook خطير بزاف. سبق الميم ترتاح. خويا، شحال في الساعة؟ سبق الميم ترتاح. ما عنديش. لعبوا شي ماتش اخويا؟ ما لاعبش. شكون واك اخويا؟ ما عرفتش. عافاك، واحد الطوموبيل كتستاسيوني هنايا. ما شفتش. خويا عافاك، شي بلاصة زوينة ناكلو فيها بثمن مناسب. ماكدونالد. هنا الا لاحظتوا في ال ad، من بعد ما شدوا l'attention ديالك بداك ال hook ديال سبق الميم ترتاح، طلعوا ال interest ديالك، يعني الاهتمام، خلوك تبغي تعرف داك خونا اللي كان صغير كيفاش طبق داك النصيحة ديال الام ديالو، و après فاش كنتي مهتم وهما يعطيوك ماكدونالدز، البلاصة اللي ممكن تمشي تاكل فيها. donc هنايا صراحة اشهار واعر ممكن تستافدوا منه بزاف ديال الحوايج. ماكدونالدز عندهم بزاف ديال الاشهارات اللي ممكن تمشي تفرج فيهم، اللي vraiment غتاخذ منهم واحد ال bagage اللي غادي يقدروا يعاونوك في انك تلقى افكار جداد الفيديوهات التسويقية ديالك. donc ندوزو دابا الاشهار رقم 4. هذا الاشهار هذا هو اشهار ديال donation، يعني ديال التبرعات. نشوفوا كيفاش قدروا انهم يجذبوا الانتباه ديال الناس غير غاديين في الشارع لدرجة انهم يبغيو يتبرعوا بالفلوس ديالهم ويعاونوا الناس المحتاجين، حيت هذه القضية هذه صعيب انك تجر l'attention ديال الناس وتقنعهم انهم يساهموا بالفلوس ديالهم باش يعاونوا واحد الناس واحد اخرين. donc نشوفوا هذا الاشهار هذا كيفاش خدم على هذه القضية بطريقة ذكيه. هنايا الا لاحظتوا داك ال billboard اللي داروا لهم اولا داك اللوحة الاشهاريه، في داك اللعيبة اللي كيدوزوا la carte bancaire ديالهم، كيبان بانه واحد الطرف ديال الخبز كيتقطع وكيتعطى الناس اللي محتاجين، مع واحد الجملة ديال feed them، يعني وكلهم. وهاد القضية هذه خطيرة بزاف. علاش؟ حيت هنايا بحال الا كتبين لداك الشخص المتبرع بانه بحال اللي شاف الاكشن قدامه، يعني انا دوزت حطيت فلوسي وشفت بعيني بان داك الفلوس عاونوا ناس واحد اخر. واخا هادشي كيبقى غير في ال billboard، ولكن psychologically كيوصل message وكيبين بانه راه vraiment شاف الاكشن قدامه، انه دار واحد التصرف اللي هو زوين وكيحس بواحد الاحساس اللي هو واعر. donc هاد القضية هادي كتدفع الناس انهم ياكتيو وانهم ياخذوا الخطوة اللي نتايا كطلب منهم. نكملوا الاشهار. وهانتوما الا لاحظتوا في المثال واحد اخر دايرين ال message ديال free them، يعني حررهم. يعني الا شفتوا. كانوا دايرين هكا، دوزوا la carte وما يبانوا بانهم تحرروا. يعني هنا هاد القضية غير داك le fait ديال انك كدوز la carte bancaire ديالك، كتشوف l'action ديال انك vraiment نقدتي واحد الشخص. هاد القضية هادي راه كتاثر بزاف في الناس. وإلا لاحظتوا هنايا المشاعر ديال الناس وال reaction ديالهم، vraiment داكشي توشاهم. وهنا bien sûr كيساليو ال message ب thank you for donating، يعني شكرا على التبرع ديالك. صراحة هاد القضية هادي واعرة بزاف، surtout في ال donation، حيت الناس كيبغيو يشوفوا الاكشن قدامهم، donc هاد القضية واعره. و bien sûr نساليوها بواحد الاشهار قديم مغربي ديال البنك الشعبي، ونشوفوا كيفاش هاد الاشهار داير. هذه حكاية يا السامعين علي وابراهيم المعروفين، علي مع فلوسه راهو متلوف، وابراهيم جالس ويشاف، بقى نخبيهم في شي حفرة ونعلمهم بشي شجرة او تحت مدار ديال تبن، ويلا تحرق شحال يتمحن، حار علي في هاد الحصلة واش فكو من ذي الوحلة. قال له ابراهيم يا حبيبي جري جري يا البنك الشعبي، وما تخبيش فلوسك في الركاني، حاطهم في البنك الشعبي تبقى هاني، فلوسكم قليلة ولا كثيرة وكانتكم عندنا كبيرة. صراحة هذا الإشهار واخا قديم واعر بزاف. أولا بداوه عن طريق قصة، يعني دار واحد الشخصية اللي زمان كانت، يعني هذاك الشخص اللي كيدوز هكايا في الزناقي وكيعاود القصص بداك الكمبري ديالو ولا شي حاجة بحال هكايا. donc هنايا دخلوا ال culture ديال المغرب، يعني الثقافة المغربية داك الساعه، يعني جاي مع ال contexte. وحاجه واحدة اخرى، بينوا المشاكل ديال داك الشخصية اللي دايرة عليها القصه، ديال انه فين ما كيمشي يخبي الفلوس ديالو كيكون واحد ال risque ديال ان الفلوس ديالو يا اما غيتهزوا يا اما غيتحرقوا يا اما غادي يمشيو ليه. وهنايا في الاخر سالوها بالحل ديال بغيتي تخبي فلوس سواء كثيرة او لا قليله، هنا هاندلو ال objections مالك غير بالبنك الشعبي. donc هنايا صراحة هذا الاشهار هذا واعر عجبني. donc كانوا هادو هما الاشهارات اللي جمعت لكم في هذا الفيديو. كاينين بزاف ديال الاشهارات واحد اخرين، mais انا غير عطيتكم فكرة ديال ان الاشهارات vraiment خاصكم تحللوهم وتحاولوا تلاحظوا فيهم شنو الحوايج اللي ممكن انك تهزهم وتطبقهم في ال ads ديالك باش هكا تجيب واحد النتائج وتاثر في الناس ويتاخذوا الخطوة اللي بغيتي. خلي لي في commentaire اين اشهار من هاد الاشهارات اللي عجبك. وحاجه واحدة اخرى، الا كيعجبوك بحال هاد الفيديوهات اللي تانسبيرا منهم، خليو لي الاقتراحات ديالكم تحت في ال commentaire. و bien sûr ما تنساوش تخليو لي like. والناس الجداد في القناة مرحبا بكم، قبل ما تابوناو دخلوا la chaîne شوفوا المحتوى الى عجبكم، مرحبا بكم، فعلوا الجرس باش هكا نبقاو على تواصل دائم. ومن غير هادشي تهلاو.